الماء ديال السيتيرنا، والله نقول لك سميتو راه الصدا وسراق الزيت. شي سراق الزيت تيطيح في الماء، تيطيح في الماء. راه حشومه كاع الا جابنا يشوفوا والله لا شربتي. واش كيفاش نجيبوا جوج سيتيرنات في الشهر ديال الماء ب 2600 ريال الوحده؟ ما عرفناه نقي، ما عرفناه خانز، ما عرفناه الله اعلم اش كنشربوا. انا الدار عندي شي كيجي يشرب من ديك السيتيرنا، شي كيشري البواده ب 12 درهم. ما عندي ولادي الا شربوه كيشد تيدير لهم شوية الوجع. الا سال الماء تدوز 15 يوم ولا 10 ايام كتسالي لنا ديك السيتيرنا الماء. الطواليطات ما كيتسيقوش، كاينه اللي كتوقف لها الماكينة ديال الصابون، كتوقف لها في الصابون، كيوقف لها الماء. والضو كاينين الديور هنا باقي كيخدموا غير بالفتيله، الفتيله والشمعه. راه لا يعقل 2024 دابا هذه دخلت والناس خدامين باقي بالشمعه والفتيله. شوف دابا هذه راه الصاله، شوف فيها الفتيله، شوف الصدا، شوف الصدا. الصلاة هي الصلاة. الو قرب لك. وهذا الماء راه كيتشرب، هذا الماء راه كيتشرب. هذه الاخوان راه ماشي الماء ديال هاتيو. هذه راه ماشي مطموره، هذه راه مطفيه ديال الماء. هذا الماء راه كنشربوه. بحال قلتي كان الصرف الصحي ما عندناش حنا اصلا، حفرنا tuyau كلشي كيهبط لتحت، كلشي تيجي الحصة كنكون في الطواليت حاجة هنا فين كنديرو. هادشي مثلا يا تقطع الضوء هادي تتوقف، غادي حيد حيد حيد، شوف شوف نطفي هذا، شوف كيفاش كنشربوها. الزبر كيطيح دابا، شتي؟ شوف الزبله، شوف ها هو كما قلت لك ديك الساعة في الفيديو القادم، ها سراق الزيت، ها شوف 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 شوف. حنا فايت موت حنا. انت تجي يا عباد الله، ها الموضوع ديالنا هو الماء، هو الماء اللي مضرورين عليه. ملي راه كما تشوفوا الشارج راه بعيدة، راه ما بعيد علينا بوالو، يلاه 100، يلاه 100 متر. 176 متر. يلاه 100 متر، زعما راه مضرين. وانا ولد هنا وكابر هنايا، لا ماء لا ضوء، الناس تيتضروا شحال من حاجة. 20 عام هذه، والله الا 20 عام. الا جيتي دابا تشوف راه جوج سيتيرنات تنجيب، كل سيتيرنا ب 2600 ولا ثلاثه، وكاين اللي عنده المرضى هنا وكاين اللي عنده ما غاديش تقدك سيتيرنا وحده، ما غاديش تقدك شحال تضرب 10 ايام. راه زعما راه المنكر هذا راه حشومه، والله الا حشومه. الماء ديال السيتيرنا والله نقول لك سميتو راه الصدا وسراق الزيت. شي سراق الزيت تيطيح في الماء، تيطيح في الماء. راه حشومه كاع الا جابنا يشوفوا والله لا شربتيه. دابا نديك السيتيرنا نطفيها تشوفوا والله العظيم الا ميكروب، وراه يلاه اللي جا من جهتنا وصافي. زعما راه واحد الحالة لا يرثى لها هنا عايشينها والله. راه زعما 20 عام هذه زعما ضاربين هنا وتنكافحوا، والله الا تنكافحوا. وعيط لمول السيتيرنا، مول السيتيرنا تيهددنا حتى هو، تيقول لك كاع ما غاديش يبقى. اشنو هو دابا؟ راه تيقول لك حتى هو راه غادي يمشي، راه ما غاديش يبقى شحال، راه كل مرة تيقول لك غادي نمشي غادي نمشي غادي نمشي. واحد الشريج هو اللي بقى تيسقيو من السيتيرنا وحده واحد، وتتبدا النوبة وما كاينش. ولا عندك المرضى في الدار وعندك سميتو تتبدا تسنى. واش نقول لك، وما كاين transport ما تيوصل هنايا، تيرا خاصك طاكسي. دابا انا مريضه عندي الوالدة، والله الا تنمشي تنجيب طاكسي من التحت تنمشي نجيب طاكسي من التحت، تنمشي نجيب طاكسي وتيتنفخ وتي هذاك. وشحال من واحد دارت معاه هنا وشحال من هذا. واش نقول لكم، المعاناة ديال الطريق والغبره والحشرات وداك الشيء. لا داك الشيء لا تسول الا كان هنا، الا كان هنا ما نقول لك. الا جينا ندوي على السبيطارات وندوي على داك الشيء راه ما غاديش نسالي والي والي. لا عندك حنش هنا ولا عندك عقربه، انت تشوف الخلا كي داير هنا، ما كاين لا مستوصف، ما كاين لا مستعجلات، ما كاين والو. السلام عليكم، حنا من الساكنة ديال ايت المدن، حنا الناس الاولين ساكنين من صغرنا هنايا، كبرنا هنايا، وبغينا واحد الحاجة اللي بغينا الماء، بغينا الماء. ابسط حاجة راه الماء ما كاينش هنايا. كاين كلشي، كاين الضو، كاينين شي ناس باقي ما عندهمش الضو، ولكن راه قالوا غيكون لهم الحل، ولكن حنا ما داكشي كلشي مستغنيين عليه. بغينا الماء. الطريق كاينه، سواء كاع ما تكونش هاد الطريق، حنا ما باغيينش الطريق، حنا نديروا هاد الطريق، ما باغيين لا تبليط لا حتى شي حاجة، حنا باغيين الماء. راه هادشي كنقولوه وكنعاودوه، حنا ما محتاجينش التبليط، حنا في يدينا ما نجيبوا 10 د الخناشي السيمه ونبلطوا الدروبه ديالنا ونقيوهم كما درنا في كورونا. دابا حنا بغينا الماء، الماء راه داكشي الشرع ديالنا، هذاك الشرع ديالنا بسيط، خاصنا الماء. واش كيفاش نجيبوا جوج سيتيرنات في الشهر ديال الماء ب 2600 ريال الوحده؟ ما عرفناه نقي، ما عرفناه خانز، ما عرفناه الله اعلم اش كنشربوا. على اساس راه اكادير كلشي راه الماء ديالو كيعاودوا عليه دابا كاع الزيرو، ملي تهرس وعاود قادوا داكشي، دابا راه الماء خانز اصلا ما فيه ما يتشرب. وزيدوها علينا حنايا، راه حنا ما عندناش الماء، راه جاو كلشي، عرفتي، راه جاو طلعوا للجبال العاليين وعطاوهم الماء وحنا ما عطاوناش الماء. جات شي ساكنة جاو غير في 2011، وحنا علما ان حنا راه كاينين هنا قبل من 2011، جات ساكنة في 2011 جديدة وعطاوهم الماء وحنا ما استفدناش من الماء. انا الدار عندي شي كيجي يشرب من ديك السيتيرنا، شي كيشري البواده ب 12 درهم. ما عندي ولادي الا شربوه كيشد، تيدير لهم شوية الوجع. ضروري التحاليل، ضروري خصني ندوز ليهم. كيشدهم شوية الوجع في كرشهم من داك الماء، تيضطروا انهم يشربوا هما وباهم، كيشربوا الماء ديال البيدو، تيشريو البوده هكا من الحانوت ديال 12 درهم تنشريو الماء. ولكن حنا باغيين الماء. راه الا سال الماء تدوز 15 يوم ولا 10 ايام كتسالي لنا ديك السرتينه الماء. الطواليطات ما كيتسيقوش، كاينه اللي كتوقف لها الماكينة ديال الصابون، كتوقف لها في الصابون، كيوقف لها الماء، صافي الماء ما كاينش، سالات. خصك يتصلي بالماء، جيب لي الماء، وتسناي النوبه، تسناي النوبة ديال مول الماء. ودابا مول الماء حاليا اصلا قال لك هذا الشيء ديال الناس اللي بقاو هنايا ما بقاش معيشة هاد 100 دار، قال لك باغي يحيد هذا الكاميو. يعني شكون يجيب لنا حنا هذا الماء؟ اليوم كتواجدوا معنا في منطقة كتسمى بالجهة الشرقية لأيت المدن. هذه المنطقة كتبعد على وسط مدينة اكادير بحوالي 6 كيلومتر، وهذه المنطقة فهي déjà كتواجد بجهة اكادير إداوتنان. فلا يعقل حنا ازيد من 20 سنة ما عندنا لا ماء لا ضوء لا طرق السيار لا التزود بمجاري تاع المياه، فهمتي؟ يعني حنا كنعيشوا معاناة كبيرة بزاف، وشي 20 سنة وفما فوق. كاين ناس هنا عندهم 30 عام، 30 سنة وهما ما عندهم لا ضوء لا ماء حتى حاجه. فلا يعقل ان الناس في المدن عندهم كل شيء، عندهم الماء، عندهم الضوء، ندوزو لهم طرق السيار، وحنا لا، ما بعد عليهم حتى 100 متر وما عندناش لا ماء لا ضوء لا حتى الارض. كما كتعرفوا لا كلشي كيبان قدامكم. زيادة على ذلك، لا الناس حتى ما كتوصلهمش لا طاكسي لا طوبيس لا حتى حاجه. وحنا كنتمناو غير على الاقل نتزودوا بالماء وحتى دوك الجاري تاع المياه، انه ما عندناش لا ماء لا ضوء لا حتى حاجه. هادشي اللي كنتمناو انه يتم من هنا لقدام. حنا كنتواجدوا بالجهة الشرقية لايت المدن. حنا راه متضررين هنايا شوية ولا كاع بزاف. حنا راه خاصنا الماء، ما عندنا الماء، ما عندنا الضوء. كاينين الديور اللي ما فيهمش حتى الضوء، وخاصنا les égouts، ما عندناش les égouts. المهم الماء راه ما عندناش، وراه كتعرفوا اللي الماء الا ما كانش في الدار كي كتكون الدار. حنا اصلا ما عندناش الماء. ثاني حاجة كنجيبو السيتيرنا، السيتيرنا كتضرب 15 يوم. السيتيرنا دايرة 2600 ريال، كتضرب لينا 15 يوم، 14 يوم، ما كتوصل حتى شهر. وحنا راه متضررين من هذا الجهة هذه، خصوصا ديال الماء. ما غاديش كاع تعيش بلا ما بعدا، ما غاديش تعيش بلا ما، ما يمكنش. وحنا راه متضررين هنايا الاخوان بزاف. وكما قلت لك كاين الماء والضوء. كاينين الديور هنا باقي كيخدموا غير بالفتيله، الفتيله والشمعه. راه لا يعقل 2024 دابا هذه دخلت والناس خدامين باقي بالشمعه والفتيله. باش يوصلك جديد فيديوهات الأنباء تيفي، تابونوا معنا في la chaîne YouTube وفعلوا الجرس.